المغرب غير جاهز لاحتضان المنافسه. كيفاش تمنح البلد غير جاهز انه ينظم منافسه وعندك بلدان اخرى اعلى جاهزيه؟ وانت ما تحيروش الاتحاد الافريقي هذا هو. واليوم نتمنى من الجزائر لو يعلن المغرب عدم جاهزيته لاحتضان الدوره، نتمنى من الجزائر ما تنظمش الدوره، لانه انا ما تصدقش عليا. انا كنت واجد وما حبيتش تمد لي، مديت لاوغندا اللي استقبلتني في الكاميرون وما مديتليش. كلمه اخيره، قضيه اتحاد العاصمه راجت حول الاخبار عن امكانيه تاجيل كاس افريقيا، وراجت ايضا بعض الصور التي تؤكد ضعف الجاهزيه المغربيه، جاهزيه الملاعب من اجل احتضان المنافسه. الكاف تركت بلدا بحجم الجزائر لديه ملاعب جاهزه يعني، وراحوا يبحثون تحت الكراسي وفي غرف تغيير الملابس، لا أعرف ماذا كانوا يتفقدون هناك، في حين أننا شاهدنا صور لملاعب بعيدة كل البعد عن كلمة اسمها الجاهزية. شاهدنا ضعف كبير في جاهزية المغرب لاستضافة كأس أفريقيا، والآن يتم الترويج لبعض الأخبار التي تتحدث عن تأجيل كأس أفريقيا. يعني الكاف في كل مرة من سقطة إلى سقطة. لا كاس جونفي 25، لا في الأول كان يقول لك نديروها في جوا، اسمح لي يقول لك لا، البرمجة الآن لما عطاو لهم الآن تاريخها لحد الآن جونفي 2025. تاريخها الآن جوي 2025. لا بعد كاس العالم للأندية. أنا كنت من هذا يميدوا جونفي، تاريخ رسمي جونفي. الآن يريدون تغييره إلى جويليا. جونفي 2026. جويليا، والآن جونفي 2026. دونك يا با اون دات ميم با. انت ما بالكش واش خصك تلعب لاكان. لورو ملي خلصت دوره انجلترا و13 بلاد على بالهم بلي لورو يتلعب دو تال دات في الالمان. يعني كلش كان ملاعب كلش باين، بقات برك شكون المتاهلين ويوضعوا البرنامج. ميدو احنا تواريخ في افريقيا، اسمح لي يا ميدو، تواريخ كاس افريقيا معروفه، تلعب في شهر جونفي وفيفري في السنوات الفرديه، هذه تواريخ كل عامين 23 25 27 في جوان ايضا. لما تم منح التنظيم للمغرب جونفي 2025 هذا هو التاريخ. ومن بعد قال لك نلعبوها في جوان 2025. لماذا تلعب في جوان؟ ومن بعد انا كنت هنا تحديت لماذا تلعب في جوان؟ قلت لن يلعبها في جوان لانه فيه كاس العالم سؤال في الولايات المتحده. لماذا تلعب في جوان؟ انت عندك جونفي 2025، لماذا تلعب في جوان بور لو توريزم، لانه في الصيف وكل شيء اجواء شمال افريقيا. هذه دوره سياحيه وليست دوره رياضيه. شمال افريقيا ليست مثل اجواء. اسمح لي. نعم. في جوان واش كاين في كاس العالم للانديه؟ مستحيل. الاتحاد الافريقي ما صب نفايات الفيفا، ما يقدرش يلعب، صح. يدير لاكاف وما يلعبوش كوب دي موند كلوب. الان تزيد تاجلها الى جونفي 2026، لماذا؟ جاوبني. بعد كاس العالم للانديه. بعد كاس العالم. الان لماذا جونفي 2026؟ المغرب غير جاهز لاحتضان المنافسه. كيفاش تمنح البلد غير جاهز انه ينظم منافسه وعندك بلدان اخرى اعلى جاهزيه؟ وانت مديت 2027 اوغندا استقبلتنا في الكاميرون، تجيك نورمال. ما تحيروش الاتحاد الافريقي هذا هو. افريقيا اصبحت بدون قيمه صراحه. كاس افريقيا للامم لما تشوف لورو، الزخم تاع لورو، وتشوف كوبا امريكا اللي بعيده حوالي 4 ساعات ديكالاج ولا باش تشوف لي ماتش، تشوف الزخم وتشوفوا لا كوب دافريك يعني صغيره. كاس بوجود الفساد الموجود على مستوى الاتحاد الافريقي لكره القدم جعل من كاس افريقيا وكانها دوره الروضان في الكويت، هذيك اللي يديروها في رمضان يبدو فيها البرانس، اصبحت بنفس القيمه كاس افريقيا. لولا وجود لاعبين افارقه في انديه اوروبيه كبيره والله العظيم نقدر نقول لك غير واحد ما يشري لي تورنوا هذا. اصبح بدون قيمه كاس افريقيا. لماذا؟ لانه في كل سنه يدخل في التاجيلات، في كل دوره يتم نزع التنظيم من بلد لاخر، لان التنظيم منح التنظيم يمنح بالفساد بالرشاوي. لذلك قلت لك الكاف لن تتغير. الان تصور كاس افريقيا مبرمجه في البدايه في جوان 2025، وانا من هذا المنبر السنه الماضيه في نهايه سنه 2023 لا كنت مبرمجه في جونفي 25. المغرب غير جاهز لاحتضان المنافسه. كيفاش تمنح البلد غير جاهز انه ينظم منافسه وعندك بلدان اخرى اعلى جاهزيه؟ وانت ما تحيروش الاتحاد الافريقي هذا هو. واليوم نتمنى من الجزائر لو يعلن المغرب عدم جاهزيته لاحتضان الدوره، نتمنى من الجزائر ما تنظمش الدوره، لانه انا ما تصدقش عليا. انا كنت واجد وما حبيتش تمد لي، مديت لاوغندا اللي استقبلتني في الكاميرون وما مديتليش. كلمه اخيره، قضيه اتحاد العاصمه راجت حول الاخبار عن امكانيه تاجيل كاس افريقيا، وراجت ايضا بعض الصور التي تؤكد ضعف الجاهزيه المغربيه، جاهزيه الملاعب من اجل احتضان المنافسه. الكاف تركت بلدا
بحجم الجزائر لديه ملاعب جاهزة يعني، وراحوا يبحثون تحت الكراسي وفي غرف تغيير الملابس، لا أعرف ماذا كانوا يتفقدون هناك، في حين أننا شاهدنا صور لملاعب بعيدة كل البعد عن كلمة اسمها الجاهزية. شاهدنا ضعف كبير في جاهزية المغرب لاستضافة كأس أفريقيا، والآن يتم الترويج لبعض الأخبار التي تتحدث عن تأجيل كأس أفريقيا. يعني الكاف في كل مرة من سقطة إلى سقطة. لا كاس جونفي 25 لا في الأول كان يقول لك نديروها في جوا، اسمح لي يقول لك لا البرمجة الآن لما عطاو لهم الآن تاريخها لحد الآن جونفي 2025. تاريخها الآن جوي 2025. لا بعد كاس العالم للأندية. أنا كنت من هذا المنبر جونفي تاريخ رسمي جونفي. الآن يريدون تغييره إلى جويليا. جونفي 2026. جويليا والآن جونفي 2026. دونك يا با اون دات ميم با. انت ما بالكش واش خصك تلعب لاكان. لورو ملي خلصت دوره انجلترا و13 بلاد على بالهم بلي لورو يتلعب دو تال دات في الالمان. يعني كلش كان ملاعب كلش باين، بقات برك شكون المتاهلين ويوضعوا البرنامج. ميدو احنا تواريخ في افريقيا اسمح لي يا ميدو، تواريخ كاس افريقيا معروفه تلعب في شهر جونفي وفيفري في السنوات الفرديه، هذه تواريخ كل عامين 23 25 27 في جوان ايضا. لما تم منح التنظيم للمغرب جونفي 2025 هذا هو التاريخ. ومن بعد قال لك نلعبوها في جوان 2025. لماذا تلعب في جوان؟ ومن بعد انا كنت هنا تحديت لماذا تلعب في جوان؟ قلت لن يلعبها في جوان لانه فيه كاس العالم سؤال في الولايات المتحده. لماذا تلعب في جوان؟ انت عندك جونفي 2025 لماذا تلعب في جوان بور لو توريزم لانه في الصيف وكل شيء اجواء شمال افريقيا. هذه دوره سياحيه وليست دوره رياضيه. شمال افريقيا ليست مثل اجواء اسمح لي. نعم في جوا واش كاين في كاس العالم للانديه. مستحيل الاتحاد الافريقي ما صب نفايات الفيفا ما يقدرش يلعب صح، يدير لاكاف وما يلعبوش كوب دي موند كلوب. الان تزيد تاجلها الى جونفي 2026 لماذا؟ جاوب بعد كاس العالم للانديه. بعد كاس العالم الان لماذا جونفي 2026؟ المغرب غير جاهز لاحتضان المنافسه. كيفاش تمنح البلد غير جاهز انه ينظم منافسه وعندك بلدان اخرى اعلى جاهزيه؟ وانت مديت 2027 اوغندا استقبلتنا في الكاميرون تجيك نورمال. ما تحيروش الاتحاد الافريقي هذا هو. افريقيا اصبحت بدون قيمه صراحه. كاس افريقيا للامم لما تشوف لورو الزخم تاع لورو وتشوف كوبا امريكا اللي بعيده حوالي 4 ساعات ديكالاج ورا باش تشوف لي ماتش، تشوف الزخم وتشوفهم لا كوب دافريك يعني صغيره كاسي بوجود الفساد الموجود على مستوى الاتحاد الافريقي لكره القدم جعل من كاس افريقيا وكانها دوره الروضان في الكويت هذيك اللي يديروها في رمضان يبدو فيها البرانس، اصبحت بنفس القيمه كاس افريقيا. لولا وجود لاعبين افارقه في انديه اوروبيه كبيره والله العظيم غير نقدر نقول لك غير واحد ما يشري لي تورنوا هذا. اصبح بدون قيمه كاس افريقيا. لماذا؟ لانه في كل سنه يدخل في التاجيلات، في كل دوره يتم نزع التنظيم من بلد لاخر، لان التنظيم منح التنظيم يمنح بالفساد بالرشاوي. لذلك قلت لك الكاف لن تتغير. الان تصور كاس افريقيا مبرمجه في البدايه في جوان 2025 وانا من هذا المنبر السنه الماضيه في يعني في نهايه سنه 2023 لا مبرمجه في جونفي 25.